سلام إذا خبركم أنا فتواتن بيسبنا channel كم يتخونوا لمونا كم تلمود باستفالة زعباتات ماسكم الله كرمي جنز channel نخعبي فيديو معنا وخلت نخبص لايك شير كومنت بعبيدو ما سبسكرايب بمقبار جمرو كم زفلت نتخطاتالي معالتات اب تግራይ كايد زنبره وق ناي تخسيلو وط تطويلو منبارو زفلت كوينو كاب تمالي علت 26 ورح 5 2018 عامة مرات جميرو جن كان بحدش بدبوب جنبار حيلتات سراوي تግራይ تريف مس حيلي سلام تግራይ إنا بحالتي حيلي تبيف نسراوي عفار كللا بمقبار حدش تخسي مخفاتهم تفليت له بسنكي عاب تግራይ زلو قدلت سناي ممحدار لومي علت 27 ورح 5 2018 عامة مرات ناب زي حقاوي سدت نمخاد اب زنبرو بقطري بركة زبلو منساي ببوليس عفار متحازمو ونه تفليت له وق تطاو يبال ناب زت نملس زبل غوباي حزباوي ركب تግራይ ህጹጽ መግለጺ ማሃቦ ወነ ተፈሊጥ ሎ بتمساسال ونه كاب زلام بسونه محزني زينا تسمع له ازي ونه انا باخم خنبل لكمنا اسكاب مودعتا حابركمنا خصنحو عيد منايو نبركت زبلو معلتات اب تግራይ زنبره تخسي قطاو يلكوا انت نبره كان بحدش جنه تمالي علت 26 طري 2018 عامه مرته كان بحدش اب مونغو حيلتات سراويت تግራይ تديفن مونغو حيلي سلام تግራይ تبيفن سراويت عفار كللا بمغباره حدش تخسي تخفيتو مهلاو تفريط له عب جنبار الدبوب كساب حجي من عينت نايم رجع سلام كم زي لنا بتي وجه نسرما بتعمي بركة زبلو من اسي تግራይ قداي يخون مهلاو ما تفليتيو كابزي بمقصاله توم حيلتات سلام تግራይ مالتون تي بي افينا بحالتي مس سراويت عفار وجينوم تديف اموقع ابز قبر وزلو استفلاليو بركة زبلو سلام حيل تግራይ سراويتنا بحالتي عبيد تديف مالتون تماريخوم بزبل اب زتفلاليو كبابيتات رايا يازروم مهلاو تفليت له يخون دعنبر ازيوم اتوم تماريخوم ازولو منبر اتوم وقعتخه عبيلو نزبل كالي حتى كوينو عبيتي زهونا مبرهيجن بتعمي بركة زولو تريفون كعب قسلنيان سوء حالفهم تمرخات مهلاي موانه تفليت له بتيبلا بتيجن اتي بتعمي محزن مسكفن كوين زلو اتوم تماريخوم تسويهم زبهال زلو سراويت امحارا بيبي شعبية وينما عفار زي كونس كلتيهم دقنو دقي حانت تግራይ مخانم يو اتي بتعمي محزني غير وزلو بتعمي بركة زبلو سلام حيل تግራይنا بحالتي توم تبيف وين بتعمي 5 سوين عب حكمنا وسلنياتات كم زلون بتعمي بركة زبالة فوتات كزواور وعيليو دعنبر عبتي زقبر ملطاف فوتو بزح تግራዋይ ማለት وين كاب دياسبورا جميرو اسكاب اوشت عدي زل تግራዋይ ن TDF يخون ن حيلي سلام تግራይنا بحالتي بتعمي ጸሊእምዎ ምን ተቀይሞ ምን ምህላዩ እናተነገረ ዘርከብ ዘሎ እዚ ድማ ካብቶም ተሰዊኦም ዝውልዎም ፎቶታት ፎቶ ገጽ ከሽፈንካ ናብ ማሕበራዊ ሚድያ መታወቂያ ኮነ ፎቶኦም እናለጠፍኻ እዚ TDF እዩ ከምዘ ቢልና ቀቲልናዮ እዚ ድማ ካብቶም ሓራ መሬትና በሃልቲ ሽፍታ እዩ ቀቲልናዮ እናበልኻ ኣብ ዝግበር ዘሎ ዝልጠፍ ገጽ ከሽፈንካ ፎቶ ብጣዕሚ መሕዘንን ክስተት እናተፈጠረ እዩ ዝመጽ ዘሎ ድማ ተባሂሉ ኢሉውን ካብ ሓንታዶ ማለት ወነ አውሽጤ ትግራይ ካብ ዝነበረት ብናይ ወዳ ሞባይል እናራአየት ወዳ ተሰዊኡ እቲ ኢትለዊስዎ ዝነበረ ለንጀሩን ከይተቀየረ ፎቶ ከይቀየሩ ምስ ፎቶን መታወቂያን በመፑሳት እታዶ ድማ ህይወታ ስሒታ ናብ ዘይተደለየ خالي ሓደጋ ከተኣቶ ከምዝ ኻለት ተፈሊጥሎ ብሰንኪ ኣብ ትግራይ ዘሎ ጉድለት ሰናይ መምሕዳርን ኣብ ትግራይ ዘሎ ዘይምርግጋ ሰላምን ተደሪኾም ማዓንቲ ዕለት 27 ጥሪ 2018 ዓመተ ምህረት ናብ ዘይ ሕጋዊ ስደት ንምኻድ ብጣዕሚ ብርክት ዝበሉ መናሰይ ኣብ ትሕቲ ቁጽጽር ፖሊስ ዓፋር መውዓሎም ተፈሊጥሎ እዞም መንእሰያት እዚኦም እቶም ዝበዝሑ ካብ ትግራይ ዝኸዱ እንትኾኑ ኣብ ትግራይ ምንም ዓይነት ሰላም የለይ ሰሪሕኻ ክትኣቱ ኣይትኽእልን ክትሰርሕውን ኣይትኽእልን ኢኻ እንትረፍ ኩናት ኣብ ትግራይ ካልእ የለን ስለዚ እቲ ዘለና መማረፂ ግን
انت حليفلنا صبوق انت زي حليفلنا دما كحلفلنا صعرعرينا اب هيوتنا نطفو لساعات يحشنا إلنا اينا ازي مريضنا زي حقاوي سدت غعزه جميرنا زولو اتوم تغعزتي ነገር ግን ፖሊስ ዓፋር ብዙሕ ከም ዝለመንዎን በጃኹም ንትግራይ ኣይትምለስና ኣብ ትግራይ እንተኸይድና ካዋግእና እዮም ካቃልስና እዮም ከም ዝበልዎምን እቶም ፖሊሳት ግን ነገር ሕጊ ኮይንዎም ከምኡ ዝበሃለ ከም ዘየለን ናብ ትግራይ ድማ ጽዒኖም ንክሰድዎም ከም ዝተገደድ እዩ እናተነገረ ዝርከብ ዘሎ ይኹን ዳ እምበር እዚ ክሻብ መዓዝ ኢሉውን ብጣዕሚ ዝተፈላለዩ ብርክት ዝበሉ መናእሳያት بحد منجد طرح زي خونس ببزح شنخات منجدي يقعزو مهلاهم بيو تفليت زلو ازيهم اتهم عدل زي قبرو تباهيلهم تتحيزو منبر كامهم زولو بتعمي بركة زولو بسلسة 4 أقطاع زقعزو كم زلو وانا تناقر ملو يخون دا أنبر نعب تقراي تتمليسنا كنو واقعينا إلهم عين خيدن إلهم عب عفار زي طرفو ما نأسيون كم زلو ايو انا تناقر زي ركب زلو وق تطوي بال ناب زت نملس زبل هقواي هزباوي ركبات تقراي هزوص مجلسي موصو تفليت الله ازي مجلس ازي كعب قبائي هزبي ركبات تقراي زتوهب انتخون قبائي هزباوي ركبات تقراي عبز حالف 14 تقري 2018 عام تمرات كلهم مسدقن وشتن زلو فللياتنا بزت كفتوحنا زتفتره وطري كهدئن زحاتت مجلسي موصو ذكريو يخون امبر ولا كوا تسفى سلامن زتوسن ممحياشت غونصن زتراين تهون عبز تفالالي بوتاتات تقراي بفلاي اب كبابي دوبو بغن اتي وق بزحزنن تاريخ تقراي بزابالاشو منجدن امونغو دق حنت ماحصن وق يكايد مهلاو نسمع لنا يلوم مدمايات ازيوم زي يدليو طرح زي كونس بقليل لزب كفتحو زخلو غونصتات زفطروم مخانم غوباينا يا امن يبل بمخانون غوباي هزبوي ركبات تግራይ كلهم بغونصي زلو اكالات كبزي زي يدلي طرح تيكونس بتاريخ نزي تولدي زحتت اعناوي تግባር إدوم كسحبو بوابيلوم دما ناب زت كعتونه ان حاتتنا اذن زسعبا لواتات نقرب يبل بخلت إيجاز زلو وجناتنا بفتنة تخصي تطو كبلون نزت دلوات كوخون مجبار بخلال درجة زلنا سبيك محبرات مرحتي تكالات هايمانة شماغل عدن مثلا عبيت عدي توم نايوج كوابيتات بمخان نتفالمتي بستخال فتنة مجمريا ابتي نايوج سفرة كاسيلو دما نمرحتهم ابزلولو بمركاب زاد اللي لبوان صعنتن فتيرنا نابلزب نكمصو صاعرنا متنخر وج ككايدلهم اذا قنو كوابيتات أدلاي ناي نفسي مدحانن سبعوي دقفاتن سرحتي نكرخو زملكتهم ناي منغستي سيكتراتن زي منغستاوي تكالاتن سبعونت بهصوص كوافرو بزوج انيو عودتات وق استغودو تفالمتي قلطف زدلي حكمنا نخرخون بزملكتهم كلهم أكلات تعري كجبرن هزبيون زكالو كحجز ميديان فترتي صلوا أكلاتن زي حماق تريوزي تطو نكبل كل مداوي صلوا كتفطرو نحاتت زبل تخون بزي اغاطامون غوباي هزبي ركبات تግራይ صقمات تግራይ بزلاقنت نكفتحو مس كلهم أكلات زلون بمتحبار تناخيرو كم زقصلنا ገለጽنا اب ملاي صقمات تግራይ كلهم ፖለቲካዊ ውድባታት ካልኦት ብሄራዊ ልዋ علوا زلوم تواسعتي نابزته كملسو ديغيمنا نحتت كبل كاب غباي حزباوي ركبات تግራይ زتوهاوه هصص مغلصي ኮይኑሎ ኢድማ በጣዕሚ ዘሕዝን ዜና ካብ ዘላምበሳ መስሙዕዩ ተፈሊጡ ዘሎ ሎሚ ዕለት 27 ጥሪ 2018 ዓመተ ምህረት ረፋደ 4 ሰዓት ካብ ዘላምበሳ ናብ ዓዲግራት ህዝቢ ጽዒና አቤል መብራቶም ዝበሃል ሽፈር ሰራዊት ሻዕቢያ ነቲ ዝተሳፈረ ህዝቢ አውሪዶም ነቲ ሽፈርን ንመኪኑን ኣብ እንዳቀሽዑ ዝበሃል ቦታ ናብ ገለባ ጨውዮም ወሲዶሞ ምህላዎም ተፈሊጥሎ እዚ ገለባ ዝበሃል ቦታ ካብ ዘላምበሳ ንሸይ ዓደ ኣስታት 12 ኪሎ ሜትር ርሒቁ ዝርከብ ኮይኑ ብጣዕሚ ሕማቕን መፍርሕን ዝበሃል ቦታ እዩ ኣብዚ ቦታ እዚ ድማ ብጣዕሚ ብርክት ዝበለ ሰራዊት ሻዕቢያ ዘለዎ ቦታ እንትኾን እዚ ሓውናዚ ድማ ምስ መኪንኡ ጨውዮም ናኡ ዝወሰድሉ ምኽንያት እንታይ ከም ዝኾነ እስካብ ሕጂ ድማ ኣይተፈለጠን ነቶም ተሳፈርቲ ግን ነቲ ህዝቢ ኩላኻ ተሪልኻ ብእግርኻ ኸዲሎም ንፋጺ ገጽ ብእግሩ ክመጽእ ከም ዝወዓለን ካልኦት መኪና ድማ
ብምሕር ፍርሒ ካብ ዘላንበሳ ብህጹጽ እናወፃ ንፋጽን ዓዲግራትን ይወፃ ምህላወን ተፈሊጡ ኣሎ። እዚ ሻዕብያ ዝበሃል ሰራዊት ክሳብ ሕጂ ብምንም ዓይነት ተኣምር ንትግራይ ክሕግዝ ከም ዘይኽእልን ጫፍጫፉ ግፍዓዊ ስርሒቱ ድማ እስካብ ሕጂ እናወሰኸ እምበር ከም ዘይቐነሰ እዩ እናተነገረ ዝርከብ ዘሎ። ብተወሳኺ እውን ሰራዊት ሻዕብያ ኣብ ከባቢ ዝባን ሑፃ፣ ዑራ፣ ቀርሰበር ዝበሃሉ ብተለይ ድማ ኣብዚ ጉልትና ዝበሃል ቦታ ኣብ ጥቓ ዘላንበሳ እንትኸውን ብጣዕሚ ከቢድ ዝበሃል ሰቆቃ የብፅሕ ምህላዩ ተፈሊጡ ኣሎ። ዘኣጊዱ እውን ኣብ ውሽጢ ሓደ ወርሒ ንኣሳት 14 ዝኾና ደቂ ኣንስትዮ ከም ዝደፈረን እተን ካብተን 14 ዝተደፈራ ኣሕዋትና ድማ እተን ክልተ ሻዕብያ ደፊርኒ ብሂወት ከጸንሕ ኣይግደሊለን ክልተ ኣሕዋትና ባዕለን ምጥፍእን እውን ተፈሊጡ ኣሎ። ብጣዕሚ ዘሕዝን ዜና ድማ ኮይኑ ረኺብና የለና። ባርከስ ክቡራትን ፍትዋትን ተኸታተልትና ሎሚ ዝሓዝናልኩም ዛዕባታት እዞም ክትሰምዖም ፀናሕኹም ይመስል ነይሮም። እስካብ መወዳእታ ሓቢርኩምና ብምፅናሕኹም እንዳመስገንኩ ቅድሚ ምውፃኹም ግን እዚ ቻናል ንኽዓቢ እዚ ቪድዮ ድማ ናብ ካልኦት ንኽበፅሕ ላይክ፣ ሼር፣ ኮመንት ብዓብዪ ድማ ሳብስክራይብ ከይገበርኩም ከይትወፁ